السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا إخواني أخواتي في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم حرشة مالحة معمرة بحجم عائلي، كتحضر يعني دفعة واحدة بحشوة اللي بسيطة كتجي لذيذة وما تشبعوش منها شهوة منها. فبغيتكم كاملين تجربوها لأنها كتستحق التجربة ديالكم. فما عليكم غير تتبعوا معايا الفيديو من الأول حتى الأخير باش ما تزقلوا حتى شي لقطة. إذا على بركة الله غادي نبداو بالحشوة هي الأولى باش تبرد معانا. عندي هنايا الفلافل هكا بالألوان، عندي جوج بصلات، تقريبا جوج فلفلات حمرين، كانت عندي في المجمد وجوج فلفلات خضرين. درت ليهم زيت المائدة وخليتهم يتشحروا شوية. من بعد غادي ندير التوابل، غادي ندير القليل من الملح، غادي ندير كذلك معلقة صغيرة ديال السكينجبير أي الزنجبيل، غادي ندير نص معلقة صغيرة ديال السودانية الحارة أو الإبزار، غادي ندير كذلك معلقة صغيرة ديال الخرقوم أي الكركم، ومعلقة صغيرة ديال التحميرة أي بابريكا، غادي ندير الثومة غبرة أولا تحكوا هكا فص أولا جوج ديال الثومة صافي. وغادي نشحر هاد المكونات مع بعضياتهم. وهاد الحشوة اختياريه، ديروا نتوما الحشوة اللي كتفضلوا واللي كتبغيو. انا درتها حشوة بسيطه، تقدروا تحكوها كخيزو اولا القرعه الخضراء، يعني اللي كتفضلوا. تقدروا ديروا كذلك الدجاج الكفته، انا درت غير الطون، يعني حتى طاحت ديك البصله والفلافل طابوا. من بعد في الاخير طفيت البوطه وضفت علبه ديال الطونه والقليل من الزيتون هكا مقطع. داكشي اللي تبقى ليا درتو. يعني الحشوه بسيطه وكتجي بنينه ما تشبعوش منها. صافي غنخليها هكا ميلت المقله باش داك الزيت كامل يهبط وتصفى ليا ديك الحشوه. جانبا هنا غنخلي الحشوه تبرد وغادي ندوزو نحضروا الحرشه ديالتنا اللي الطريقه ديالها سهله ومعروفه، يعني بحال الحرشه العاديه اللي كنديروا. عندي هنايا 600 غرام ديال السميده الرقيقه الخاصه بالحرشه، غربلتها بطبيعه الحال. غادي ندير 4 كاس ديال زيت المائدة أولا زيت العود، غادي ندير كذلك معلقة صغيرة ديال الملحة، معلقة كبيرة ديال السنيدة، وغادي نحاول نبسبس مزيان هاد السميدة هادي حتى كتلبس ليا بداك الزيت مزيان مزيان. ضروري هاد المرحلة هادي، يعني ضروري مرحلة مهمة، نلبسوها مزيان بداك الزيت. عاد في الاخير كنضيفوا الماء، يعني ضروري هاد المرحله في الحرشه اللي راه يعني كلشي راه عارفها، كنهضر غير مع المبتدئات اللي ما عارفينش. صافي من بعد ما دخل داك الزيت مزيان غادي نقص واحد شويه باش نقرص به هاد الحرشه هادي، يعني شويه هكا في السلافه غنخليه جانبا. صافي غادي نضيف ساشي ديال خميره الحلويات من فئه 7 غرام اولا 8 غرام، يعني اللي متوفر عندكم. كذلك غنضيف معلقه صغيره ديال خميرة الخبز، خميرة حبوب أولا الخميرة المعجونة اللي عندكم. غادي نضيف كذلك 2 كؤوس ونصف، أنا عبرت معاكم هنا الماء باش داكشي يكون عندكم مضبوط. 2 كؤوس ونص، داك النص غيكون وافي بالماء. ما عندي هنا دافي لأن دابا الجو بارد، اللي كان الحال سخون ديروا ماء عادي من الصنبور. صافي كنحاول نخلط غير برؤوس الأصابع، ضروري ومؤكد هاد ما تخلطوش، يعني ما تعجنوش الحرشه باش ما كتجيكمش مدقصه. يعني ضروري خلطوها غير برؤوس الاصابع كيف ما كتشوفوا، وتكون العجينه ديالها مرخوفه بهذا الشكل هذا. صافي غنخليها شويه ترتاح شويه، ماشي بزاف باش ما تنشفش معانا. غادي نجيب المقله ديالتي، انا عندي المقله هنا كبيره، غادي ندهنها بالزبده اولا استعملوا المقله اللي عندكم متوسطه. ضروري دهنوها بالزبده، يعني بزاف الناس كيتشكاو من الحرشه كتلصق ليهم. بهذه الطريقه الا دهنتوها بالزبده راه ما كتلصقش لكم. وغادي نرشها بداك الخليط اللي نقصنا في الاول ديال السميده، غادي نرشها مزيان. صافي وغادي نقسم ديك العجينه ديال الحرشه، غادي نقسمها على جوج، يعني النص غادي نبسطو في المقله. الا خفتو من هذه الطريقه تقدروا ديروا هذه العمليه فوق شي صينيه هكا، تفرشوها بشي ميكا بلاستيكه وديروا هذه العمليه هذه. انا صراحه هذه العمليه، هذه الطريقه جاتني عمليه وما كنضيعش فيها الوقت. غير تبعوا هذه الطريقه اللي درت راه غادي تنجح معكم الحرشه. من بعد ما بسط هذاك النص الاول كيف ما شفتوا راه سردوا يديكم بالماء وقرصوها، راه ما كتلصق ما والو. وغادي نجيب النص الثاني، انا درت هنايا داك اللوح ديال الخبز ودرت عليه واحد البلاستيكه وبسطت هذاك النص الثاني بسطته.
وغادي نجيب الحشوه من بعد ما بردات بطبيعه الحال وتصفات من داك الزيت ديالها، غادي نديرها كامله فوق من الحرشه بهذه الطريقه هذه. يعني الفيديو راه شارح نفسه. وما تنساونيش الا وصلتوا لهنا نزلوا ديروا داك اللايك ما فيها باس، غالبا غير كتنساوه. كنجيب لكم شيوات ساهلين ومبسطين، علاش ما كديروش داك اللايك؟ فلا يجازيكم بالخير ديروا داك اللايك غير باش تشجعونا. هذا ما كان. صافي من بعد ما قرصت هذاك النص الثاني على البلاستيك باش ما يلصقش، غادي نقلبوا بهذه الطريقه هذه. ما تخافوش واخا يجي عوج اولا مايل ماشي مشكل، راه غادي كلشي غيتصلح. راه العجينه ديال الحرشه دغيا كتجمع. ها نتوما غنجمعها من الجناب بهذه الطريقه هذه. الطريقه راها ساهله والفيديو راه شارح نفسه. وغادي نجيب هذيك البلاستيكه اللي قرصت فيها هي نيت، غادي نجيبها وغادي نديرها فوق من هاد الحرشه. وكيف ما غادي تشوفوا ملي غادي ندير البلاستيكه دغيا كتقرص ليا هاد الحرشه بكل سهوله. هانتوما دغيا كتمشي وكتقرصوها على الحجم اللي بغيتو نتوما. انا تبارك الله راه جاتني حرشه اللي كبيره وعائليه، والاهم انها بنينه وشي حاجه هكا مبدله على الحرشه الحلوه العاديه. فجربوها بهذه الطريقه هذه، راها ما تشبعوش منها الصراحه، راها كتجي لذيذه بزاف وكتستحق انكم تجربوها. هانتوما كنقرص وكنقاد من الجناب. صافي غادي نجيب داك الخليط اللي تبقى ليا ديال السميده وغادي نديرو من فوق منها كامل باش كنحيد داك ليطراس ديال اليدين وديال ديك البلاستيكه كتولي ليا يعني مقاده من الفوق. هانتوما يعني بحال الحرشه العاديه اللي كنستعملوا الحلوه. كاين الحرشه العاديه كاين الحرشه المالحه، يعني نفس الطريقه. صافي غادي ناخذ هنايا المعلقه وغادي نفيني بها هكا من الجناب باش كتجيني هكا قياس واحد بهذا الشكل هذا. والحرشه دائما كنديروها في المقله تكون بارده بطبيعه الحال، يعني ما كنقرصوهاش هي فوق المقله سخونه. ضروري المقله تكون بارده حتى كنسالي الخدمه ديالتنا عاد كنشعلوا عليها النار، والنار كتكون متوسطه ما تكونش ناقصه باش ما كتجيناش الحرشه قاصحه. ضروري النار تكون متوسطه. ومره كندوروا المقله كيف ما غتشوفوا. ضروري مره نقلبوا المقله ندوروها باش كطيب يعني من جميع الجهات. ومني غادي تلاحظوا الحرشه ديالتكم كدير دوك البواقات، غادي نجيب هنا هاد اللوح هذا ديال الخبز، كل واحد كيفاش كيسميه هاد الخشبه اولا صينيه ولا شي حاجه هكا يعني اللي عندكم في الماعن. كتحاولوا تضغطوا عليها باش ما كتنفخش معكم وكتجي هكا قياس واحد وكتجينا مساميه. صافي انا وريتكم الطريقه الاولى، يا اما كديروا هذاك اللوح اولا صينيه وكتقلبوا كلشي، اولا هاد الطريقه هذه ملي كنعينوها طابت وكنشموا ريحتها راها طابت. صافي كنزولها وكنحيد داك الفائض ديال السميده، كنعاود ندهن بالزبده اللي كتبقى اختياريه. صافي بكل سهوله كنرد هذيك الحرشه، يعني كتكون قابطه في راسها. صافي كنبقى ندور حتى كطيب من جميع الجهات. يعني الطريقه راها مفهومه، وطريقه ديال الحرشه العاديه اللي كنطيبوا بها الحرشه. صافي من بعد ما طابت راها كتجي محمره وطايبه من جميع الجهات، كتجي يا سلام يا سلام ما شهيتكم فيها. فضروري تجربوها وتخليو لي التعاليق ديالكم اسفل الفيديو، وشجعوني بلايكاتكم وبارطاج الفيديو وخليو لي تعاليقكم المحفزه، واخا غير شي وريده ولا شي ايموجي ولا قليب ولا شي، واخا غير نقطه اللي جيت من عندكم مرحبا بها. المهم نعرف ان هذا الفيديو اعجبكم ونال الاستحسان ديالكم. كنشكركم بزاف على حسن التتبع، واللي وصل يعني اللي كمل معايا الفيديو كنشكرو بزاف. وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم وصفه جديده بحول الله. الى اللقاء.